السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. جيت اليوم نقدم معكم واحد الدجاج ما كيطيبش في الضغميره، يعني بلا قوه الماعن بلا حتى شي حاجه، كيطيب في الفران مباشره. المهم انا غنبقى نيشان غادي نخدم معكم بهم، وغادي نوريكم الطريقه كيفاش غنصاوب هذا الدجاج. كنحتاج واحد المعلقه، جوج معالق صغار ديال السكينجبير، تقريبا واحد المعلقه صغيره ديال البزار. انا عندي الكميه كنعطيكم ديال 4 دجاجات. نحتاج واحد معلقه كبيره ديال السكينجبير، معلقه كبيره ديال الهريسه. الا ما كانتش حاره ديروا معلقه كبيره، كانت حاره ديروا تقريبا غير معلقه الا ربع. نحتاج واحد الدويمه ديال الزعفران. نحتاج واحد 4 حامره مصيره، هذا الحامض البلدي مصيره بوحدي. ونحتاج تقريبا واحد المعلقه صغيره ديال الثوم. نحتاج واحد المعلقه كبيره ديال لاموطارد هو اللي كيعطينا ديك كيفتت لينا، كيخلينا الدجاج كيجينا مفتت وزوين بنين، كيجي من الداخل. ونحتاج تقريبا واحد المعلقه كبيره ديال صوص الصوجا، واحد نص معلقه، ماشي نص معلقه، ضروريه معلقه ديال السمن. انا عندي السمن بلدي حار. تقريبا واحد المعلقه صغيره ديال النكهه ديال الدجاج. نحتاج واحد شويه الملح، واحد الطريقه ديال الملح شويه. المهم انا غنخدم بيديا. غنحتاج تقريبا واحد نص كاس ديال الماء باش يخلط لينا باش نخلطوا هاد المقادير. تقريبا واحد نص كاس ديال الماء. هنا لا ربيع لا حتى شي حاجه ما نحتاجوها. انا غندير واش الزيت، انا غنديرو غير هادشي صافي. هاد المقدار اللي عطيتكم دابا ديال 4 دجاجات. ونحاولوا هذاك الضامط البنه هذيك اللي درنا ديال الزعفران نحاولوا ندخلوا العناصر مزيان مع بعضياتهم صافي. وغادي ناخذ الدجاج ديالنا. لما انا راه بديت التصوير غنديروا ليه بحال ما كنفركوه مزيان بهاد الخلطه اللي درنا مباشره في الفران. بحال غادي نعمرو ندخلوا هاد الحشوه ما بين الفخار. المهم هادو هما الدجاجات ديالي اللي كنحتاجو. غير هو الدجاج تحاولوا ما تاخذوش فيه 2 كيلو وزياده ولا 3 كيلو، تكون فيه مكك تقريبا 2 كيلو الماكسيموم، تكون فيه 2 كيلو. وما تنساوش هاد الفتيحات ديال الجناب هنا، هاد الفتيحات هنايا تما كنفتحوهم ديال الصدر باش تدخل لنا العطريه مع الصدر مزيان. هذه هي الحشوه اللي غنحتاج. انا غنشارك معكم الحشوه اللي غندير لهداك الدجاج. عندنا 4 ديال هادو ديال الفيرميسيل، هاد الشعريه الصينيه ديال الروز. غنحتاج علبه ديال الشامبينيون اللي صفيتها من الماء مزيان وقطعتها طريفات صغار كيف ما كتشوفوا. عندي هنايا واحد الكميه ديال الزيتون الخضر اللي حتى هو قطعته طريفات صغار. الكميه ديال الثوم تقريبا شي 2 دروس كبار ديال الثوم. المقادير اللي درت في الدجاج غندير حتى الفيرميسيل. نحتاج واحد نص معلقه كبيره ديال البزار. نحتاج واحد معلقه ديال السكينجبير، معلقه صغيره ديال الخرق ومعلق، معلقه ديال الهريسه، واحد المعلقه صغيره ديال العطريه ديال الدجاج، معلقه صغيره ديال صوص الصوجا. هذه تكون سائله خفيفه ماشي ديك العاقده. نحتاج واحد الكميه ديال القزبر والمعدنوس. ندير واحد معلقه كبيره ديال صوص الطوماط، واحد شويه زيت العود. نحتاج واحد شويه ديال الماء، شي نص ربع كاس ديال الماء، غير باش هاد العناصر تخلط ليا مع الفيرميسيل. غنردها تشحر شويه، ما نخليهاش طيب بزاف، غير تجمع ليا هاد العناصر، غير ندخل هاد العناصر مع بعضياتها. والشامبينيون حتى هو يدير شويه صافي. وغنبدا نعمر الدجاج وهنا معاكم. كتشوفوا هذه الدجاجه ديالنا. اقول المنتج ما يقطعش لكم من هنايا على حساب باش يتخشوا الرجلين. غنعمروا الحشوه ندكوها مزيان في الجناب. هي راه ماشي بحال الروزه الحشوه، راه ما كتنفخش بزاف هاد الفيرميسيل. بين الركيبه بين الخيطات واحد شويه. غنشد الدجاجه وغادي نخشي ليها هاد العباد رجليها هنايا. صافي كنخشيو ليهم رجليهم من هنا. كنا نثبتوها في باي طريقه تثبت راه تثبت. ها هو جمعتها كيف ما قلت لكم، جمعتهم من الكرش وجمعت ليه ركابيه بجوجهم، تكيتهم بجوج باش يجي على هاد الشكل بحال هكا. دابا هادشي اللي صوبت الرحمن الرحيم ملي نبغي نديرهم غندخلهم في اللاطار. غنوريكم كيفاش الطريقه كيفاش غندير لهم حتى هما. وهنا جيت نقدم معكم الضغبيره. دابا البارح حقت الدجاج معكم، دابا الصباح درت الضغميره بالقشاوج ديال الدجاج. عندي هنا جنيوحات، عندي العمق، وعندي القنصه. الكبده غنخليها هي الاخرى. هنا درت الضغميره نفس الشرموله اللي درت في الدجاج، هي اللي درت 2 حبات ديال البصله، شلطتهم على شلطتهم مربعات صافي. وغنخلي
غنخليه سميتو وشفت داكشي باش غندير الدغميره نخليهم يطيبوا. ودابا غنوجد ندوز معكم باش نوجد معكم السفه. نمشيو في السفه بريستيج ندير حتى الخضره صوطي. الخضره ملي دابا انا سلقت الخضره فيها صوطي غنشاركها معكم حتى هي. المهم هادي راني درت فيها غير شويه تاع الماء غنقليها، ما درت لا زيت لا حتى شي حاجه. الزيت حتى طيب ليا الجناوح. عاد فاش غندير الزيت البلديه باش نوقف التغميره. وهنايا كيف ما كتشوفوا عندي السفه، عندي هاد السفه رقيقه غادي نصاوبها. انا راه ديجا مشاركه معكم السفه في القناه، هي سفه عاديه ولكن هذه غنحاول نزوقها. غندير شويه بريستيج غادي نزوقها نشاركها معكم. المهم دابا انا غادي نشدها غادي نلبسها بالزيت، نكب عليها الزيت نلبسها مزيان بالزيت وغنحطها تفور. انا الماء راه درت فيه غير شويه تاع الملحه، حطيت الماء يطيب ما دايره فيه لا حامض لا شي حاجه لانني غنسقي بداك الماء طيب ديالها. المهم انا غادي نبدا معكم وملي نبغي ندير الطريقه الثانيه غادي نقول لكم. دابا غنلبسها كامله بالزيت. عندي المقدار ديال كيلو ديال السفه. هذه هي السفه ديالنا من بعد ما فات التفويره الاولى. دابا غنكب عليها الماء طيب وغنخليها غنبقى نحرك فيها مزيان، نحرك فيها باش ما تعجنش ليا. وهاد الطريقه راه جد سهله، كنديروا غير 3 تفويرات كتفور السفه. المهم انا غادي ندير معكم. ادريس راه باقي ناعس، هادشي علاش كنسجلها بوحدي. هانتوما كيف ما كتشوفوا انا راه عومتها في الماء طايب. ها هو دابا دايرها غنبقى نديرها بحال هكايا وغنشد الماء. غندير بهادي اولا ديروا بهادي اللي كاين ماشي مشكل، اللي موجود ديروا. انا غنشدها انا ايد وحده ما مسعفانيش. المهم غنشدها غنبقى نقلب فيها بحال هكا مزيان، نقلب فيها ونحل فيها. ما غاداش تعجن نهائيا لان اصلا ديجا درنا ليها الزبده الزيت عفوا. درنا الزيت غنشدها غنبقى نحل فيها بحال هكايا ونبقى نقلب فيها بالكسكاس نقلب فيها مزيان وغنبقى نحل فيها وغنحطها تسقطر مزيان من الماء بحيث غيهبط لينا داك النشا ديالها كلشي. غنخليها تسقطر مزيان من الماء كيف ما شفتوا هانتوما الماء شفتوا. غنخليها حتى تسقطر من داك الماء وغنردها تفور. ما غادا نحلها لا في قصريه عاوتاني لا حتى شي حاجه. كما شفتوا في القصريه راه الماء عندي بيض. هذا الماء هذا هو النشا اللي كيهبط من السفه اللي كيخليها تعجن لينا دائما. ملي كنديروا الماء كتبدا تعجن. ملي كيحيد من هذا النشا ما كتعجن ما حتى شي حاجه، كتبقى حبه على اختها. المهم انا غادي نوريكم من بعد ما صفيتها من الماء وبقيت كنحل فيها بالفورشيط راه ما تعجنت. ها هي كيف ما كتشوفوا ها هي محلوله، راه واخا دايره ليها الماء طيب سخونه. واخا نقولوا الماء طيب راه يعجن ما كيعجنها ما والو. هاي محلول حبه على اختها محلوله صافي. شفتوا هاي كتجي محلوله مفرزه مزيان محلوله ما كتعجن لينا ما حتى شي حاجه. صافي هاد الخطوه هي اللي مهمه. في هاد الخطوه اللي خاصكم ما تعجن لكم والو ما كتعجنش. الا كنتو لبسناها مزيان بالفورس راه بالزيت راه ما كتعجن ما حتى شي حاجه. المهم انا غنخليها تقطر ليا مزيان وغنعاود نردها في الكسكاس باش نكمل لها التفوار ديالها. وكيف ما كتشوفوا السفه ديالنا هي كطيب. ملي غيبدا يطلع فيها الفار النصيحه اللي غنصحكم هي انه ما ديروش ليها الميكه نهائيا، لان درتو الميكه كتولي بحال المسلوقه. غادا ندير لها واحد الشيفونه واحد السربيسه ديال الكوزينه غادا نديرها ليها وغادا ندير على القفاله ديال القطايه ديال الكسكاس وغنخليها تفور ليا مزيان. ملي غادا تفور عاد فاش ديك الساعه غندوزو للمرحله المواليه. هذا هو الدجاج ديالنا. وحنا دابا غنستفو في اللاطه غنرجع ليه هذا الورق ديال هذا الورق بابي كويزين غنرجعو عليه غنسد عليه مزيان ما نقدرش ندير ليه ما نديروش ليه الالومنيوم مباشره منه الدجاج. غادي نسد عليه بهذا الورق كامل غادي نغلفو ومن بعد غنعاود نغلفو بالبابي الومنيوم من الفوق باش ونزمتو مزيان تزمت باش هذاك الصهد كله ديالو يبقى فيه يرجع عليه وباش يطلق لنا واحد العصاره ديالو. المهم هذا هو الدجاج راه بيتو كيف ما قلت لكم ليله كامله. ودابا غندير عليه واحد الخويات ديال زيت العود نسيتو ما درتوش دابا. المهم غندير عليه واحد الخويات ديال زيت العود وراه ما كندير لا مال حتى شي حاجه كيف ما شفتوا هانتوما. غادي نوريكم اللاطه شحال غادي يولي فيها ديال الماء ما كندير فيه لا مال حتى شي حاجه. المهم ها هو كيف ما شفتوني راني غلفتو مزيان. راك بغيت نشارك معكم كيفاش غلفتو. مرات تغلفوه ما تخليوش الهواء يخرج منه يتغلف مزيان. ولكن قبل ما ديروا الالومنيوم ضروري ديروا ورق الطبخ ضروري ديروا بابي كويزين ضروري ديروا. ها هي الصفه ديالي كيسحب التليفون كيسجل ولقيت ما كيسجلش. المهم ها هي الصفه ديالي شفتوها كتجي مفروقه حبه على اختها راه ما كتجيش معجنه نهائيا بهذيك الطريقه ديال المطيب. المهم هنا ضفت الزبده غندير سنيده على حساب الحلاوه اللي بغيت انايا. ما ديروش السكر كلاصي لان السكر كلاص كيطلق الماء. وغنضيف هاد ازا ديال الزهر. المهم انا غادي نضيف هاد ازا ديال الزهر وذوقوا على حساب الحلاوه. راه كيف ما قلت لكم الصفه راه كتبغي شويه الملوحيه. غنضيف السنيده الزبده راه درتها راه غير ما تصورش ليا الفيديو تصورش ليا المقطع. درت واحد الكميه ديال الزبده وسنيده صافي. غندير هادشي كامل وغنعاود نردها تفور عليها غادا نصاوبها غادا صافي غادا ندريسيها.
ومن بعد السفة درت الجردة كيف ما كتشوفوا، درت هنا الروز سلقته، خديت الروز الكلاصي درت معاه شوية المايش، شوية الدرا، شوية تاع الطون، شوية المايونيز، ملحة، شوية البزار، وخلطته درت معاه طيفات ديال السوريمي حتى هوايا، خلطته باش ندير به نقدم به واحد السلطة، درتو في هاد المول ديال السيليكون كيما كتشوفوا، لتحت فرشت ليه السوريمي، ومن الفوق درت ليه من يعني في الوسط ديالو راه درت هداك الروز اللي قلت لكم خلطته بالدرا والمايز، كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل اللي خرج، هداك الشي الليموني راه كلّه سوريمي، قدمته في طبق هو الأول. وغتشوفوا معايا درت الخضرة حتى هي sauté، هنايا كنقاد دوك السوريمي اللي طاحوا ليا كنقادهم مزيان، درت هنا البيض مسلوق كيف ما كتشوفوا، في الطبق ديال التقديم درت فيه الخس، فرّشت الخس، درت بطاطا مسلوقة صوطيتها في شوية الكمون والملحة، درت البهاربة حتى هي سلقتها، سلقت اللوبيا، عندك اللوبيا وخيزو البطاطا صوتيتهم في نفس يعني في نفس المقلة، كل وحدة صوتيتها بوحدها. وكيف ما كتشوفوا هنايا راه الدجاج عندنا ولا فتي تبارك الله ولا رطب وهشيش، هذه الدغميره اللي وقفتها في الزيت ديالها، وهذه كيف ما كتشوفوا عندنا هنا الجبنيه الصغيره درت فيها صوص، درت فيها صوص الجيريان، وهذه الجردة اللي قدمت، إيوا اللي قدمت في الطبق عن هذا الروز اللي قلت لكم درتو كيف ما كتشوفوا معايا، ها الباربة، الخيار، خيزو، شوية تاع الثومة والبزار والملحة، شوية زيت العود، صوتيته هو واللوبيا، وخيزو وبطاطا، وزوقت من الفوق شديت دوك لي كوردون ديال السنان درت فيهم شوية تاع السوريمي وشوية تاع، وكيف ما كتشوفوا السفة راه درت من الوسط ديالها، درت من الوسط منها اللوز مهرمش، وزوقت هادوك زوقت بحبات ديال المشماش والزبيب معسل، المشماش صوطيته في شوية تاع الزبدة وشوية تاع الماء زهر، شوية تاع السكر وشوية القرفة، صوطيتهم مزيان حتى تعلك ليا، درت ليه من الوسط اللوز والزبيب تا هو بنفس المقادير ديال المشماش درتو من اللوز، كان هذا هو وكان هذا هو الطبق ديالي اللي قدمت معاكم السفة بريستيج، يعني ميني بريستيج، وهادوك هما الأطباق العراضة اللي كانت عندي، كانوا جاو عندي الناس ودرت هاديك العراضة بسيطة ما كتكلفش بزاف، ونتمنى تعجبكم وتجربوها وتجربوا بالأخص الدجاج راه كيجي رطب وفتي، وإلى الملتقى.